بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله ولو شاء الله ولو شاء الله ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم لذهب بسمعهم وأبصارهم لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس يا أيها الناس اعبدوا ربكم اعبدوا ربكم اعبدوا ربكم الذي خلقكم الذي خلقكم الذي خلقكم والذين من قبلكم والذين من قبلكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون لعلكم تتقون لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء